اليوم؟ أريد أن أتحدث عن الميراث في الإسلام لأنني قرأت عنه في الكتاب الفقهي. نعم، الميراث موضوع مهم. الله سبحانه قسم الميراث بالعدل في القرآن. هل للمرأة نصيب في الميراث؟ نعم، لها نصيب ولكن يختلف حسب الحالة والقرابة. في سورة النساء ذكر الله أن للذكر مثل حظ الأنثيين في بعض الحالات. هل يمكننا أن نفهم كيف نقسم التركة؟ نعم، ولكن نحتاج إلى دراسة الأسباب والفروض والأوامر. هناك أيضا علماء الفرائض يساعدون في ذلك.